السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحصة الجديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اليوم ان شاء الله جات لكم فيديو جديد وحيل منزلية رائعة، استعمالات متعددة وعجيبة لهاد التيو هذا او هاد المصاصة ديال العصير. ماشي غير العصير لا، وانما غادي تنفعك بزاف في المطبخ ديالك. خليك معايا للاخر باش تكتشفيها، وكنشكركم بزاف على المتابعة وعلى الاتجاهات الرائعة ديالكم. إلا عجبتكم هاد الحصه ما تنساونيش باللايك والبارطاج، واللي كيهم الامر وبغى يكتشف هاد الحيل ما عليه الا الفيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه. غندوزو لهاد الحيل باذن الله. واول استعمال فاش ممكن نستخدموا هاد التيوات هادو غادي يفيدونا في المطبخ، بالاخص في هاد لي ساشي هادو. الا حليتو اي وحده سوا ديال كريم شونتي او ديال رقائق الشوفان مثلا، عطيتكم امثله، اولا ديال هاد سكر سنيده حليتوها وبغيتو تعاودوا انكم تسدوها باش تامنوا عليها عاد توضعوها في شي مكان، ما عليكم الا بهاد التيو هذا. شنو غنديروا؟ غادي تاخذوا هاد التيو غتعبروه على هاد، غتاخذوا العبار على هاد الساشي بحال هكا بهذا الشكل هذا، وغادي نحاولوا اننا نقطعوه كما كتشوفوا معايا. كما شفتوا معايا بعد ما قطعنا عبرنا على هذه وقطعنا عليها واحد، غنجيبوا كذلك الثاني وغادي نحاولوا اننا نعبروا عليه غير نفوتوا واحد شويه ونقطعوا كذلك. وبالنسبه لهاد الثاني هذا غادي نحاولوا اننا نديروا ليه بهذا الشكل هذا، نفتحوه من الوسط بهذا الشكل هذا. ودابا بعد ما فتحنا هاد الثاني هذا كما كتشوفوا معايا، اشنو غنديروا؟ غادي نجيبوا هاد الساشيه هادي وغادي نديروا فيها هذا اللي ما مفتوحش، ونلويوها على هاد التيو هذا، وكنجيبوا التيو الثاني وكنحاولوا اننا نسدوا عليها بهذا الشكل هذا. كتحلوا هذا، كتحاولوا انكم تدخلوه من هذا الاتجاه هذا، وكتمشيو بهذه الطريقه هذه. نتوما سديتوا الساشي ديالكم بواحد الطريقه اللي هائله، من غير انكم خاصكم ساشي اخرى ديال البلاستيك باش انكم تحتفظوا على الشوفان ديالكم، باش تامنوا انه ما تدخل ليه حتى شي حاجه. يعني هاد الطريقه هذه راها رائعه وما كيطيحش لكم الشوفان نهائيا، اولا اي حاجه روز، اي حاجه من المعجنات، اي حاجه المهم درتو كتبقى لكم بهذا الشكل هذا، كتبقى جد رائعه. وكذلك نفس الشيء ممكن نطبقوه على سكر سنيده، وممكن كذلك نطبقوه على هذا الكريم شونتي مثلا، ولا اي كريمه، اي ساشي نتوما بقات معكم. كتجيبوا واحد التيو وكتعبروه بنفس الشيء بهذا الشكل هذا، وكديروا ليه نفس الطريقه اللي درنا كذلك للشوفان. كما كتلاحظوا معايا يعني سهله الطريقه وامنه، ما كتخافوش على الحاجه نهائيا انها تضيع معكم. يعني تسدوا كاع لي ساشي ديالكم بواحد الطريقه فعاله وهائله. دوز الحيله المواليه متعلقه بالمجوهرات. هكا فاش تكون على شي مناسبه اولا كنكونوا مزروبين، يعني كنبغيو ناخذوا شي سلسله وكيكونوا متشابكين مع بعضياتهم، كنبقاو تلقاو وقت، يعني خاصنا وقت باش اننا نفكوا هاد السلاسل هادو. احسن وافضل طريقه هي انني لا ديري السلاسل ديالك في التيوات هادو. الكبيره ديريها في تيو كبير، الصغيره ديريها مثلا في الصغير. غناخذ مثلا هاد الصغيره هادي، غادي نجيبوها وغادي نحاولوا اننا نوضعوها في هاد التيو الصغير هذا بهذا الشكل هذا، وانتي كتمشي تدخليها كامله بهذه الطريقه هذه حتى تخرج لينا من الجهه الاخرى كما كتلاحظوا معايا. يعني الطريقه راها واضحه لكم. وبهذه الطريقه لاله كتحاولي انك تحافظي على المجوهرات ديالك بابسط الطرق، وما كيتقطعوا معاك، وكتوضعيهم في المكان اللي انت باغيه، اولا في المكان اللي انت كتحطي السلاسل ديالك، اولا في اي مكان تتعلقيهم. يعني بهذه الطريقه هذه ما كتخافيش انهم يتشابكوا لك نهائيا، وكيبقاو السلاسل ديالك واضحين. كل وحده كديريها في تيو خاص بها، وفيما بغيتي شي وحده كتهزيها. وبالنسبه للحيله المواليه كما كتشوفوا معايا متعلقه بكاع لي كابلي اللي عندكم، اولا الشارجورات، ولا اي حاجه عندكم، بالاخص اللي كيستعمل بزاف ديال لي كابلي وكيبقاو يتلفوا عليه مثلا الا بغى يحيد اولا بدل. يعني هاد الحيله هذه هائله. وثاني حاجه انها كتحمي لكم حتى هاد لي شارجور هادو مثلا، انهم بسرعه كيتقطعوا من هنايا. الا بغيتي لاله تحافظي على الشارج ديالك، ما عليك الا ترقمي وبغيتي تعقلي عليه. كانوا عندكم مثلا الشارجورات في الدار كيتشابهوا ديال الزوج ديالك ديال الابناء،
الشحناء ديالك، ما عليك الا انك تاخدي واحد التيو من هاد التيويات هادو وتعبري على القياس ديال الشارج ديالك، يعني تعبري شحال فيه مثلا، واش طويل واش شحال بغيتي نتيا، وكتحاولي انك تقطعيه من الوسط بهذا الشكل هذا كما درنا مع قبيله مع لي ساشي، وكتحاولي انك تجيبي ترقميه اي حاجه انت بغيتي وكتركبيه في الشارج ديالك بهذا الشكل هذا. وبغيتي انك تزيدي تامني عليه انك كتلوي عليه شي سكوتش اولا كتلوي عليه شي باندا، وكيبقى دائما الشارج ديالك مرقم وواضح. وبالنسبه للكابلي انكم الا بغيتو ترقموهم باش تبقاو عاقلين عليهم، كل واحد لاش خاص كديروا ليه كذلك الالوان بهذا الشكل هذا، وكديروا ليهم كذلك الاسماء، وكل واحد كيعقل على البلاصه، يعني الكابلي كل واحد والمكان ديالو، يعني ما كتبقاوش تلفوا. هاد الطريقه هذه كتفيدكم بزاف بزاف، كنتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم، وكذلك تحميهم لكم انهم ما تيتقطعوش من هذا المكان هذا. واللي بغى يزيد سكوتش اولا بغى يزيد انه شي لاستيك هكا يزيرو مزيان يزيدو. وبالنسبه للفكره المواليه اللي هي بزاف اللي كنتعرضوا ليها اشنا هي، واننا الا كلينا ولا وليداتنا شي مره كيحلوا شي يogurt هكا اولا حلوا شي حاجه تياكلوا منه هكا تي شويه وكيقولوا ودي ما بقيناش قادرين عليه صافي، انت لالا ما كتبغيش يبقى مفتوح، ما عليك الا انك تجيبي شي تيو من هاد التيويات هادو، كتاخدي عليه العبار وكتحاولي انك تقطعيه وتقسميه بهذا الشكل هذا. الفكره راها واضحه، وفاش كتقطعيه يعني كتكوني واخده العبار ديالو وكتحاولي انك تثبتيه من المكان اللي انت حليتي هاد الياغورت ديالك بهذا الشكل هذا، وكيبقى معاك يعني مسدود وجد رائع، يعني ما كيتحل نهائيا، ما تخافيش انه يدخل ليه الهواء. كنتمنى هاد الفكره كذلك تفيدكم، وندوزو الفكره المواليه. بالنسبه للفكره المواليه اللي هي الحليب، بالاخص هاد الحليب هذا ديال النسيترو، اننا كنلقاو معاه صعوبه فاش كنحلو، يعني كنستخدموا غير الشيء اللي حنا باغيين وكيبقى معنا، يعني ما كيبغيش يتسد لينا كنسدوه، ولكن مع ذلك تيبقى يدخل ليه الهواء. ما عليك الا انك تاخدي هذا وتحاولي انك تثبتي به الحليب ديالك بهذا الشكل هذا، واذا كان شي زائد يعني ما عبرتيش مزيان، ما عليك الا تقطعي هذا الزائد بهذا الشكل هذا وكتسدوا الحليب ديالكم بهذه الطريقه هائله، ما كتخافوش انه يتحل معكم نهائيا حتى الحين ديال الاستعمال ديالو. كنتمنى كذلك هذه الفكره انها تفيدكم، وندوزو للفكره المواليه. هذا الاستعمال هذا ديال التمر، بغيتو تزولوا ليه النواه اولا بغيتو تعمروه باللوز اولا اي حاجه، ما عليك الا تاخدي هذا التيو هذا وتحاولي انك تجي في المكان ديال العظم وتمشي غير بشويه وانت بسرعه تحيدي النواه ديالك. يعني اسهل وافضل طريقه باش انك تخوي التمر ديالك من هاد العلفه ديالو وتعمريه باي حاجه انت باغا، هي هاد الطريقه هذه. وكذلك مفيده بالنسبه للفراوله، حاليا ما متوفراش عندي الفراوله حتى هي، الا بغيتو تخويوها من الداخل وتقدموها للاطفال ديالكم محشوه باي حاجه نتوما باغيين، هاد الحيله كذلك تتنفع بالنسبه للفريز. بالنسبه الفكره المواليه باش غادي نعوضوا هذه ديال الحلاقه الا ضاعت معنا، الا ضاعت معك لاله هذه كنتي مسافره اولا هذه ديالك كاينه في الصاك ديالك، خفتي انها تجرحك اولا بغيتي تحميها، من الاحسن انك تاخدي هذا تعبري على عبارها كما كتشوفوا معايا دابا، وانكم تركبوه ليها بهذا الشكل هذا، يعني طريقه سهله وكتبقى معكم يعني محميه، ما كتخافوا انها لا تطيح لا حتى شي حاجه لا تقيس حتى شي حاجه. احسن وافضل طريقه باش تعوضوا هذه السداده ديالك. وبالنسبه للحيله المواليه، بغيتي لاله تصنعي شي علاقه ديالك في المطبخ ديالك، يعني بصنع يدوي وابتكار اولا في الحمام، ما عندكش فاش تعلقي الفواط اولا اي حاجه، ما عليك الا بهذه الفكره هذه غادي تشوفوها رانا درتها اختصارا للوقت. اشنو غادي ديروا؟ غادي تجيبوا تيويات سواء كبار اولا صغار، وغادي تجيبوا واحد الخيط اولا قنبه اولا اي حاجه، وغادي تدخلوا الاول بهذا الشكل هذا، وغتحاولوا تدخلوا الثاني، تدخلوا الاول وتحاولوا انكم تعقدوا وتخلي واحد المسافه بيناتهم اللي تكون انها متشابهه، وتحاولوا انكم تجيو حتى الفوق وتعقدوا واحد الشكل على شكل مثلث. وإلا ما بغيتوش هاد الخيط هذا يبقى يبان، يعني بهذا الشكل، ما بغيتوش هاد المنظر هذا، بغيتو ديروا 3 4، يعني قد ما قديتوا نتوما انكم ديروا ديال هاد العلاقات هادو ديال هاد التيويات هادو، باش انكم تغطيو هاد الشيء باش غتعلقوا، يعني ما يبقاش يبان عندكم، وكتدخلوه بهذا الشكل هذا، يعني باش انكم تعطيو واحد المنظر اخر جميل العلاقه ديالكم، ما تبقاش تبان معكم هاد القنبه اولا الخيط اولا اي حاجه. كديروا ليها بهذا الشكل هذا وكتحاولوا انكم توازنوا هاد الخيط ديالكم بهذا الشكل هذا، وتعلقوا فيه هذاك الشيء اللي بغيتو. كما كتلاحظوا معايا، تاخذوا مثلا الفواط ديالكم
وتعلقوهم. بغيتو كيما قلت لكم تكثروا ديروا 3 تيويات، ديروا 4، يعني ديروا داكشي اللي بغيتو نتوما. كنتمنى هاد الفكره البسيطه انها تفيدكم وتنال الاعجاب ديالكم، وتعلقوهم فين ما بغيتو، سواء المطبخ سواء الحمام. بالنسبه للفكره المواليه متعلقه بالعلاقه، الا عندك شي علاقه هكا فيها بحال مدرجه اولا كتخسر لك الملابس فاش كتعلقيهم، يعني كتلقاي فيهم لي تراس ديال بحال التكماش، ما عليك الا انك ديري هاد التيو هذا تقطعيه كيما قلنا قبيله على حساب كاع دوك الاستعمالات، وانك تدخليه بهذا الشكل هذا، يعني في العلاقه ديالك بهذا الشكل هذا كان صغير، ديري جوج وكتعلقي الملابس ديالك بواحد الطريقه اللي رائعه، وما كيحصلوا لا على تكماش لا على حتى شي حاجه، يعني كلشي كتعلقيه بامان، يعني كيتعلقوا كيبقاو يمشيو بواحد السهوله، بالاخص الا كانت العلاقه ديالك يعني ما كيمشوش فيها الملابس بسهوله. هاد الطريقه هذه رائعه وتتخلي الملابس يعني كيتعلقوا وكيبقاو مسرحين. وبالنسبه للفكره المواليه، وهي الا بغينا نحتفظوا بشي حاجه مثلا في المجمد وبغينا نحيدوا منها الهواء، ما علينا الا اننا ناخذوا هذا البلاستيك هذا ونسدوا ليه هكا اكثر من النصف ديالو، وناخذوا هذا التيو هذا وندخلوه في هذا المكان هذا، سواء هاد القضيه ديروها للحوم، ديروها لاي حاجه نتوما باغيين تجمدوا، وندخلوه في هذا الجنب هذا، ونحاولوا اننا نحيدوا الهواء بالفم ديالنا. حنا كنخرجوا في الهواء وحنا كنجروا المصاصه ديالنا حتى تنساليو، واخر حاجه اننا كنسدوا كما كتلاحظوا معايا، يعني ما كيبقاش فيها الهواء نهائيا. كنتمنى هاد الحصه انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، وانكم تكونوا استفدتوا ولو بالقليل، وكنشكركم بزاف على المشاهده. والى عجبتكم ما تنساونيش باللايك وتبارطاجيوها مع الاهل والحباب ديالكم باش الفائده تعم. والى حصه قادمه ان شاء الله مع وصفه جديده او نصيحه جديده مع خديجه، وشكرا على المتابعه.